السلام عليكم مشاهدين، اش اخباركم؟ اش كتعاودوا نتوما؟ مزيان. ها نتوما اليوم مشيت للسوق، غنوريكم شنو جبت من السوق. جبت مطيشه، ها هي، شوف مطيشه ب2 دراهم، 2 دراهم. جبت الزيت، جبت كركاع وكاوكاو والتمر، جبت السكر تنشرب انا هذا ال morceau، جبت العدس والحمص، جبت نص كيلو ديال الحمص وربعة د العدس، جبت نص كيلو د الحلوى، نص كيلو د الحلوى مخلطه منوعه، جبت الإقامه، جبت الصابون، جبت التفاح. التفاح شوية غالي هذا النهار، 160. جبت البنان، جبت الخبز، أربعة، خمسة، أربعة الخبزات. جبت هادو جوج كانيطات ديال هاواي، جبت الرمان. الرمان ما عرفت كي غيخرج الرمان، ها هو الرمان. قال لي مولاه راه زوين، قال لي خذي على حسابي. جبت 2 كيلو د الرمان. شو مطيشه فين مشيت؟ وجبت الفلفله والدنجال، وجبت الذرة للدجاج، الحمام والدجاج. ها هي. جبت الربيع، جبت هاد الصفايه هادي ب2 دراهم، او جبت هاد البلاطو هذا. يا ناري، جبت الملحه، ايوا جبت الخزامه، كتعجبني الخزامه جبتها. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. وجبت 2 كيلو د الحوت راها لهيها، جبت 2 كيلو ديال الحوت. ايوا هادو زي خرجي، اجي نعطيك هاد الدرا، اجي تاكلي الدرا، اجي هنا، اجي هنايا. ايوا نشوف هادشي كي ها حقا. وجبت هذا، جبت هاد الماء الصباغه، وجبت هذا ديال كاكاو ولا ما عرفت، لا ماشي د ال vanille، هذا سميتو هذا واحد كريم ديال هذا ب40 درهم، لا يا ربي 30 درهم، كريم ديال 30 درهم. هذا ديال الدات زوين. والريحه شريتها حتى هي، نشوف فين الريحه، فين درتها. الريحة ديما تنشريها انايا، هاد الريحة ماشي هاد الشيء هذا. وهاد الشيء ما شريتهمش من السوق، هادو شريتهم من ال village، شريتهم من parapharmacie، هادو شريتهم. هذه الريحة خلاص، هذه كتعجبني، هاد الريحة هذه Coco Chanel ديال العبار كتعجبني، واحد الريحة زوينة فيها واحد الريحة يا سلام، هذه زوينة هاد الريحة هذه. ويلي عندك دير الريحة في النعناع. شو هذا؟ ارجع. قهوة شوية. نعم شو كان؟ انا عطش، انا عطش. خرجي خرجي من الطحام خرجي. وعجيب لهم الرجلين والريوس، القطط والكلبة. نرعش. 2 كيلو ديال الحوت خصني نصاوبها دابا. وييه.